الرحمن، كابتن سامي الجابر، مدير عام كرة القدم بنادي الهلال. أحييك. ما أبغى أبدأ من المباراة ببدأ من ما قاله السيد توماس في المؤتمر الصحفي قبل قليل وأنا أسمعه، بأننا في الفرص كنا أفضل على مستوى الهجوم. أنت مقتنع بهذا الرأي؟ أول شيء يعني دعني أقول لك أنه أول شيء نعتذر الجمهور عن خسارة اليوم اللي حقيقة يعني تعتبر في مؤلمة، وخصوصا يعني من ناحية احنا نبغى ننطلق يعني، وفريق زي الشباب فريق قدم مباراة جيدة. لكن أنا ببدأ يعني من ما انتهى من السيد توماس. أعتقد أن السيد توماس كان واضح وصريح في تصريحه، لأنه لو حسبنا الفرص الحقيقية لنا كانت 5 فرص حقيقية، منها 3 مهيئة 100% كانفرادات وكيعني سوء حظ أو سوء طالع. هذا ما يعني ان الشباب لعب باسلوبه اللي قدر يلعب فيه. الفرصه الوحيده اللي كانت زياده عن الهدفين كانت عنده فرصه للشباب في الشوط الاول، وهذا الشيء ما جاب عنده السيد توماس دل انه يعني ما حد شاهد مباراه اخرى، لا شاهدنا نفس المباراه. وده اعتقد انك انت تشاطرني الراي انه كانت في فرص محققه لنادي الهلال لكن ما قدرنا احنا نسجلها، وهذا يعطي دائما انطباع انه اذا ما تسجل احيانا تسجل فيك، وهذا الشيء طبيعي في عالم كره القدم. طيب، إذا مشينا في موضوع الفرص، الكرات اللي جاء منها الهدف كرات او كره تكررت، سواء مع محمد نامي، سواء في عبد الله الاسطى او يتارا، كره معكوسه. نعم. ثنائي. هذا ما كان في تنبيه على الاقل بين الشوطين؟ شوف عبد الله، دائما خلينا نبدا يعني نبعد عن الاسئله. الجمهور يبغى يسمع التوضيح الحقيقي، ما يبغى يسمع مثلا غلطه تحميل فلان. لا، الفريق كله يتحمل. نتكلم عن جزئيات الكره فقط. جزئيات الكره، كره القدم كلها مباريات غلطات، لكن احنا عندنا غلطات كبيره وغلطات كثيره كلفتنا 3 نقاط وكلفتنا هدفين، كلها اخطاء شخصيه، ما هي مثلا اخطاء تقدر تقول عنها. لكن الاخطاء الشخصيه تاتي من الجميع، ليس فقط نحمل شخص بعينه من نامي او فلان او علان. لا، احنا نخطئ من اكبر واحد الى اصغر واحد. يجب ان احنا نعرف ان احنا قاعدين الان، وهذا شيء صحيح، قلنا وتكلمنا قبل بدايه الموسم، نحن سنعاني من بدايه الموسم، وهذا حقيقه نعاني ولازلنا سنعاني، ولذلك نبني فريق قوي، وهذا الشيء طبيعي وقلناه. احنا ما نبغى من يوم وليله نغير. لو فزنا اليوم على نادي الشباب برضو اليوم ما راح نقول والله هذه احنا صححنا جميع الاخطاء، لا زال يكون عندنا اخطاء. الشباب اعتقد انه اليوم فرض سيطرته، لعب باسلوبه الواقعي، لعب بسيستم معين زي اللي هو متعود عليه، كان انسجامه اكبر، لعيبته لعبت مع بعض اكثر، يعني تناسقه في خطوط افضل، استغل فرصتين وهذه اضع بينها خطين، وانت ادرى. بعكسنا احنا اللي نستغل معظم الفرص. لكن على العموم انه عندنا وقت طويل، احنا عندنا موسم طويل. الموسم او اعتقد الدوري من سيحصل عليه هو صاحب النفس الطويل. احنا في موسمين سابقين يعني حسمنا الدوري قبل ب3 و4 جولات، لكن اعتقد ان احنا الان نبحث عن ما هو اكبر، نبحث عن صناعه فريق اقوى، فريق يقدر ان احنا نوصل مستوى اعلى من اللي وصلنا له في السنوات السابقه. هذا لا يتطلب عندنا عصا بين يوم وليله، جهاز فني ولا جهاز اداري، في انسجام، في معطيات، في اشياء كثيره لازم نغيرها. يجب ان نعترف باخطائنا ونكون شجعان امام جمهورنا ونقول ارجوكم اصبروا علينا، لانه عندنا الشيء الكبير والاشياء الكثيره خطا لازم نعدلها، والاشياء اللي ايضا يجب ان كويسه لازم نحسنها اكثر واكثر. الصبر هو مفتاح لكل شيء. ما في فريق في العالم يبقى ثبات الاكثر من 3 سنوات على مستوى مره يكون غير طبيعي ويحقق دائما الاشياء. هذا مو بتبرير بقدر ما هو حقيقه. من اراد ان يفهم يفهم، ومن اراد ان لا يفهم يصبر حتى نهايه المطاف. حسام الحارثي، اليوم هو مسألة صبر ولا خطأ أنك اشتركته في مباراة أكبر من حتسمع الاثنين؟ أنت حتسمع الرأيين. بالعكس، أنا أعتقد أنه أنا كحسام الحارثي أعتقد أنه واحد من نجوم المباراة. كسبنا شاب، أيضا شاب إذا كنت أنت أعطيته وعمره 19 سنة فرصة وأثبت نفسه، حتحصله بعد سنتين واحد من نجوم الفريق اللي أنت تكون تعتمد عليهم. وزي ما حسام، زي ما في مثلا لاعبين كبار سبق أنهم بدأوا صغار والجميع بدأ يتكلم عنهم بشيء سلبي أو مترددين، بعد سنتين صبحوا هم نجوم الفريق وهم من يصعدوا بالفريق للمنصات. ايضا سلطان حسام واحد من اللاعبين هذول ان شاء الله. أوكي. سلطان البيشي موجود في منطقة المحور، هو مو لاعب محور. ابعاد محمد القرني من قبلك كقرار اداري؟ شوف، في قرارات فنيه، في قرارات اداريه. محمد القرني لو كان منضبط وحضر التمارين سيكون واحد من اللاعبين اللي شفتهم 11 بدون ادنى شك. لاعب كبير وعنده امكانيات، ان لم يحضر التمرين لن يستطيع اي احد يلعب مباراه اذا ما كان عنده ديسبلين، انضباط. الجميع اللي هذا هي كره القدم في كل مكان، يعني الانضباط. محمد القرني انضبط الان ورجع، اذا الجهاز الفني يرى انه يعني يحتاجه في المباريات اللي بيشارك فيها يقدر يشارك فيها، ما عندك اي مشكله. الحكم على الفريق اليوم سواء على عناصره او حتى على امور المدرب وقراءته من مباراه اليوم، بحكم انه راح يقول لك الهلال اختلف عن المباراه الماضيه لانه اليوم فريق كبير. لا اختلف في النتيجه، ولا ما نختلف كثيرا عن هجر يعني صاعد وما عنده الخبره اللي عند نادي الشباب، لكن نادي الشباب
نادي متمكن عارف كيف يلعب الطريقة ولاعبين اختلاف الإمكانيات، لكن لم نختلف. لكن احنا يجب ان احنا لا نبرر ولا نقول لا تحكمون ولا لا، اعطونا انتقاداتكم نسمع احنا، لكن اعتقد انه العبرة في الخاتم، يجب ان نحسن جميع سلبياتنا اللي سلبيات كبيرة واخطاء كثيرة، وان شاء الله باذن الله يكون عندنا ان شاء الله العصرية ولا على مستوى الخطوط؟ جميعا. شكرا. شكرا سامي الجابر.